خويا امين، شي حل مشكل ال réseau، منطقة عندنا ما فيهاش ال réseau، كنحتاجو كطلبه في الجامعة في الابحاث، عفاك شي حل. خويا كاين واحد الحل ديال، شوف، ال réseau الا ما كانش راه ما كاينش، كان ضعيف. مثلا انت مثلا ملي كتدخل البيت ديالك اللي في الجامعة ما تيكونش عندك ال réseau، ولكن الا خرجتي تيكون ال réseau. كاينين اجهزة كيتباعوا انا des répétiteurs، راه كاينين حتى راه كيبانوا ليا في ال market ديال فيسبوك. وهذه نصيحة كاع الاخوان اللي مثلا عنده ال réseau في الدار تيكون ضعيف، surtout الناس اللي كيخدموا بالانترنت ديال 4G وهذا، تيكون عندهم دوك les modems تيخدموا بال 4G، تيكون عندهم بعض المرات شي مشكل ديال الانترنت، تيكونش خدام مزيان تما، تيكونش عنده في داخل الدار ما خدامش مزيان. alors تجيب واحد هذا 4G، بلاتي نشوف لك، لا هذا هما هذا، ها هو تخدم بحال هذا، هاي خصك بحال هذا. هذا تيكونوا فيه جوج antennes ات، تيكون واحد تيكون على برا وواحد تيكون على الداخل، شتي؟ تيكونوا جوج. هذاك اللي على برا كديروه على برا، فهمتيني؟ كدير هذاك على برا وهذاك اللي على الداخل باش الاخر تيلتقط الاشارة تيعاود يبوسيها وتصيفطها لك لداخل. راه وريتكم، راه واحد نيت راه حطو في ال marketplace، ها هما بحال هادو. هذا répétiteur، شتي؟ وراه حتى هما فيهم les qualités والاشكال والالوان. هذا répétiteur، شتي؟ دابا هذا تيكون على برا وهذا تيكون لداخل، هذا لداخل وهذا على برا، بحال هذا نيت حتى هو. ولكن الاخ ركز على واحد المساله، حتى هما des répétiteurs كاين 3G و 2G و 4G. عندك انت عندك 4G وتشري واحد ديال 2G 3G، شي حاجة قديمه، حيت هذاك ديال 2G 3G راه ما غاديش، حيت ما تيدعمش 4G، يعني واخا ديروها ما يخدمش ليك. يعني الا كنتي مثلا بحال الناس اللي عندهم الانترنت و les modems تيكون عندهم ضعاف في الدار، يعني لا، ولكن تنقول لك ضعيف، خرجتيه جهة الشرجم ولا يخدم ناضي، غتدخلو لداخل ما يخدمش ليك مزيان. انت راه خاصك ديال 4G، يعني غادي تسول ال répétiteur ديال 4G، ماشي يعطيك ديال 2G 3G، حيت هذاك راه ديال الاتصالات الهاتفيه، ماشي زعما ماشي ديال الانترنت.